بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة معانا موبايل جديد من شركة اونر، وهو الاونر 8A. طبعا هو الاخ الاصغر للاونر 8C اللي كنا عملنا فيديو عنه برضو، وهو ابن عم هواوي، الهواوي واي 6 برايم 2019. فككوا بقى من موضوع العائلات ده وتعالوا نخش على الموبايل متبرشم زي ما انتوا شايفين. هنعمل له فتح علبة مع بعض وهنشوف مواصفاته وإمكانياته، وفي الآخر خالص هنعمل كده اختبارات سريعة للأداء وللكاميرا وللموبايل، وهنشوف هل هو فعلا موبايل يستحق إن أنت تشتريه أو لا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمل أنبوكسنج. الأونر شركة تابعة لهواوي زي ما كل الناس عارفة، بتعمل موبايلات على فكرة كويسة جدا، والأونر 8C الصراحة كان موبايل أبهرني. فهنشوف هل ده هيبقى مبهر برضو زي اخوه الاكبر ال 8C، ولا هيبقى محبط زي ابن عمه الواي 6 برايم 2019. طبعا انبوكسنج. بسم الله الرحمن الرحيم. ده شكل الموبايل، محتويات العلبة. الموبايل يبقى مقلب يا جماعة، لو مفيش سماعة او كفر زي الواي 6 برايم هيبقى مقلب يعني. ادينا هنشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لا كويس والله، في هنا كفر زي ما انتم شايفين، في كفر اهو، والكفر شكله من الخامات كويسة، كويس خالص. وسماعة، اوه ماي جاش، حاطين سماعة. طيب اول ملحوظة ايجابية بقى عشان كل واحد ياخد حقه، الشركة اونر ما استخسرتش فينا زي هواوي وحطت في الموبايل كفر وحطت في الموبايل سماعة، ودي حاجة تحسب كويس جدا. والشاحن ووصلة الشاحن والله يعني حاجة كويسة. أول ميزة محتويات العلبة جاية كويسة. نخش بعد كده على الموبايل. بسم الله. ترتتا. شكل الموبايل شكله جميل على فكرة يا جماعة لو واخدين بالكم. والله اونر يعني بتصلح العيوب وبتصلح الحاجات الوحشة اللي بتعملها هواوي. يعني شركة اونر عشان خاطر تصلح الغلطات بتاعة الشركة الكبيرة أو هواوي. الموبايل ده جاي بسعر حوالي 2300 جنيه. هنشوف دلوقتي، هنحط يا جماعة سعر الموبايل في كفة، السعر في كفة والموبايل في كفة. هنشوف دلوقتي مين يا ترى الموبايل هو اللي لو طب الموبايل أو رجحت كفة الموبايل هيبقى الموبايل ده كويس. لو كان السعر أعلى من قيمة المواصفات اللي موجودة في الموبايل، طبعا مش هننصح بالموبايل ده. الموبايل مواصفاته على السريع، بيجي بشاشة 6 إنش من نوع IPS بدقة HD بلس. بيجي بظهر من البلاستيك ولكن شكله جميل، وبيجي بشاشة أمامية بنوتش اللي هو الصيحة الجديدة اللي هو النوتش الووتر دروب، وبيجي بدقن من تحت كبيرة شوية زي ما انتم شايفين. والشاشة بتيجي برضو بكثافة بكسلات 282 بكسل لكل انش، دي حاجة برضو كويسة. باقي المواصفات طبعا يا جماعة احنا بنصور الفيديو اهو وعلى الهواء مباشرة، ولا مونتاج ولا اي حاجة من الحاجات دي. بصراحة ما بعرفش اعمل مونتاج، بصور الفيديو وانزله على طول. باقي المواصفات للناس اللي عايزة تعرف المواصفات، بيجي بذاكرة داخلية 32 جيجا ورامات 2 جيجا، وبيجي بكاميرا خلفية 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، وبيجي بكاميرا أمامية 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0. ده بالنسبة للكاميرات، طبعا نفس الكاميرات اللي موجودة في الواي 6 برايم 2019، وكانت الصراحة الكاميرات محبطة. نتمنى ان السنسور هنا يكون متغير او في حاجة جديدة عن الكاميرات اللي كانت موجودة في ابن عمه التاني الواي 6. الموبايل اول ملحوظة ايجابية عنه التصميم. صراحة التصميم هو من البلاستيك، لكن طبعا زي ما قلت لكم ان الشركات الصيني بتديك تصميم من البلاستيك لكن بايحاء ان الموبايل مثلا ازاز او الموبايل بريميوم، ودي حاجة كويسة الصراحة.
باقي المواصفات، المعالج هنا من ميديا تك، معالج ثماني النواة، ودي حاجة برضو كويسة. المعالج هنا ثماني فبالتالي في الألعاب هيبقى أحسن. المعالج اسمه هيليو B35. دي الشاشة يا جماعة. كده دخلنا على الموبايل، ده شكل الموبايل. الموبايل بيجي باتنين مكان لاتنين خط. هنا مكان الاتنين خط زائد كارت ميموري، يدعم ان انت تركب كارت ميموري لحد 512 جيجا. وده ظهر الموبايل زي ما انتم شايفين. صراحة التصميم لا غبار عليه، برافو اونر. صلحت المشاكل بتاعة الواي 6 من هواوي. والشاشة الأمامية نشوف الريزولوشن بتاعها، الإضاءة أقصى حاجة في الإضاءة. الإضاءة برضو جيدة نوعا ما. دي المواصفات بتاعة الموبايل. والبطارية بتيجي ب 3020 ملي أمبير، بطارية متوسطة. هل الموبايل ده هيبقى ليه مكان من الإعراب مثلا؟ يعني هل هننصح بيه أو هيبقى حاجة كويسة؟ هنعمل دلوقتي شوية اختبارات للموبايل. هننزل ألعاب وتطبيقات ونشوف الأداء المعالج، وهنشوف أداء الكاميرات، وهرجع لحضراتكم مرة تانية. بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعنا لكم مرة تانية بعد تجربة سريعة للأونر 8A. الموبايل الصراحة قابلتني فيه إيجابيات وقابلتني فيه سلبيات بعد التجربة البسيطة اللي استخدمت فيها الموبايل. بأمانة هقول لكم إيه الإيجابيات وإيه السلبيات اللي قابلتني فيه الموبايل ده، عشان خاطر لو حابب تشتريه يبقى عندك فكرة عن إيجابيات وسلبيات الموبايل ده. بأمانة أول حاجة إيجابية هتقابلك في الموبايل ده هي التصميم أو الديزاين أو الشكل، زي ما أنت عايز تقول قول أي حاجة من التلاتة دول. بصراحة الموبايل شكله جميل. الظهر مصنوع من البلاستيك، لكن شكله حلو، شكله حلو وملفت لو حد شافه معاك. طبعا اونر شاطرة جدا في موضوع الديزاين وفي موضوع الشكل. فصراحة ميزة من مميزات الموبايل ده هو شكله والديزاين بتاعه. تاني ميزة الشاشة. هنا الشاشة HD بلس، لكن الألوان فيها الصراحة ممتازة والسطوع فيها جيد جدا. أنا كده عامل الموبايل على أعلى حاجة. قلنا مميزاته الشكل. تاني ميزة الشاشة، الصراحة شاشة حلوة جدا. تالت ميزة وأنا بستخدم الموبايل هي الصوت. الصراحة صوت الموبايل جيد جدا. ودي دايما حاجات ناس كتيرة بتبقى عايزة تعرفها، لكن محدش بيقول عليها. نجرب كده. سامعين يا جماعة؟ طبعا الصوت عالي وواضح، ودي ميزة طبعا ما نقدرش نتجاهلها. ان الصوت في الموبايل ده جيد جدا، الصراحة ميزة من مميزاتها. هنخش بعد كده عن الحاجات او على الحاجات اللي ما عجبتنيش في الموبايل ده. اول حاجة الكاميرات. الصراحة الكاميرات ادائها عادي جدا. الكاميرا الخلفية زي ما قلنا 13 والامامية 8. الكاميرات مش طفرة، مش حاجة مبهرة في الموبايل ده. الكاميرات متواضعة او مقبولة. ما فيهاش بورتريه ولا في الخلفية ولا في الأمامية، ما فيش موضوع العزل. فالكاميرا أنا شايفها ولا ميزة ولا عيب ممكن نقول عليها عيب في الموبايل ده. تاني حاجة برضو ما عجبتنيش في الموبايل ده هي الأداء. الأداء كتصفح، والأداء كأن أنت بتتفرج على اليوتيوب، والأداء كأن أنت بتتفرج على مواقع التواصل الاجتماعي، والأداء في الحاجات دي كويس، مش هيقابلك أي مشكلة خالص. لكن نخش بعد كده على الألعاب، وعلى الألعاب التقيلة، فهنا هيبقى في مشكلة الصراحة. نزلت لعبة ببجي وكانت تجربة سيئة للأسف الشديد. ممكن تنزل لعبة ببجي لايت، في نسخة اسمها ببجي لايت أعتقد. أنا الصراحة ما جربتهاش، لكن في النسخة العادية دي الصراحة قابلتني. هي اشتغلت اللعبة كويس، لكن وانت بتلعب في تقطيع، في تهنيج. فطبعا هتبقى تجربة سيئة بالنسبة للألعاب في الموبايل ده. دي يا جماعة من وجهة نظر شخصية. الناس اللي بتتعصب جدا لموضوع ان انا بقول عيب او بقول حاجة مش كويسة في الموبايل،
دي تجربتي انا الشخصيه، واستخدامي غير استخدامك، ووجهه نظري غير وجهه نظرك، واكيد في ناس هتقتنع بالكلام اللي انا بقوله ده. انا كده بشغل ببجي على الهواء مباشره معاكم اهو. فبالنسبه لموضوع الاداء الصراحه ما عجبنيش المعالج. في حاجه تانية عجبتني برضو نسيت اقول لكم عليها، هي البطاريه على الورق. واخدين بالكم حتى صوت الموبايل عالي. نوطي شويه. البطارية على الرغم من ان هي على الورق ضعيفة او صغيرة، لكن الصراحة الاداء فيها ممتاز، والاداء فيها يمكن يكون اعلى بكتير من بطاريات في نفس السعر ده. صراحة اداء البطارية كان عاجبني. في النهاية بقى، لو انت نخش جيم كده على السريع يا جماعة. لو انت السؤال الصعب جدا، هل هذا الموبايل يستحق الشراء ام لا؟ الإجابة صعبة جدا يا جماعة. بس أنت لو الموبايل ده ليك شخصي، أنت هتشتري موبايل ليك شخصي، حط 500 جنيه كمان. هو الموبايل ده ثمنه 2300 جنيه، حط 500 كمان حتى لو هتستلفهم من مامتك، سوري يعني. وهات الأونر 8 سي، هات أخوه الأكبر الأونر 8 سي، أداء أقوى، بطارية أقوى. فلو هتاخد الموبايل ده، هتشتري الموبايل ده عشان خاطر مثلا هدية لابنك، هدية لحد من قرايبك، هيبقى حاجة كويسة جدا، ويبقى صفقة كويسة جدا. لأن أنت هتديه موبايل بشكل حلو، بشاشة ممتازة، بذاكرة 32 جيجا برضو كويسة، بصوت حلو. فهيبقى هدية ممتازة جدا جدا. لكن لو أنت هتاخد الموبايل ده ليك، في صراحة اختيارات تانية أحسن من كده بكتير. في النهاية دي كانت تجربة سريعة للأونر 8A. أوريكم كده ببجي اهي شغالة يا جماعة. فيه في سنة بطء شوية، حتى الباب مش بيفتح. أيوة كده. يعني هي الأداء مش واو يعني. في النهاية دي كانت تجربة سريعة للأونر 8A. الموبايل معايا يا جماعة. لو عايزين تعرفوا أي حاجة عن الموبايل، أو تسألوا أي أسئلة، أنا هرد على حضراتكم. في النهاية شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.